قديش مرة نعدو سي كونفيدين؟ مسالش تعبنا ما الفايدة في الريزلتات. وشنو احساسك؟ احساسي والله مادام نعملوا في حاجة نحبوها سيكو فرحانين. صحيح توا مش العبد يجاوبني بالرسم. شنو هي جاوبك بالرسم؟ قديش مرة عدنا سي كونفيدين؟ 45 Remember y'all, staying the Lulu is the Salulu. عليكم كان نكتب سوري واحنا برسمي احنا من وقتاش من خمسة ونص اللي احنا عمل الدنيا مازال ظلمة انا ما رقدتش انا مع جانوي بلانش وتوقت الوقت دور مرضي ساعتين السلام عليكم نيشونن for you hope you want نبر علينا برش It's all worth it الحق بتاع ربي It's all worth it عم ينجوا مع بعضنا بتعبوا بكل شيء في ناس بيتعدى ما غير ما يمس حتى حد دونك ما تبعدوش ولا تعملوا فازا دونك نجم يتعدى ما ينجبش بالضبط ما غير ما يمس دونك انت ما تفلوش كتير وهكا مسموعين لا يضربكم فما الموتور مش يهبط من هذيك كيف كيف هو الفاجيري سينو بلا يسكت دونك ما تفجعوش من الحركة هذيك سينو ما يخذوش كاميغا حلقة لولا نعملو حاجة بيه برابي بلانسي كونس حتى حد ما يخذر كاميغا من يقفوش بلاستيك نعطيكم فيجوراسيون عايشكم لي كوميديا اون بوزيسيون عايشكم ولي قلنينو انديكاسيون يعملها طيب فيجوراسيون امشيرو طيب تحركو اكشو
كيف فارس ما يامو في حد شيء بسود يا زعمة زعمة ونطا باربين يجب نمريكم باربين اليوم اللي بلاتون سيوري اللي خرج مع صاحبته خرج أهلا نخدم في الخارج أهلا نخدم وشو الجو أنا عشي أنا عشي جو رومانسي بالرسمي تاع سان فالونتان تاع سان فالونتان عشي ما تبص عليك يا نوح نوح وي شنو اش مام ليه رسل بركة لالي سريت ام بيلي تعرفوا بعضكم وي كيكب بيلي الجديد في الليسي نعمل عليك هكا حتى نوح عايش ولدي عايش ولدي انا عندي بنت شاب خاصي تجي تاوى نحن عنا مدير تصوير هيدي سلمى بنتي هما هون عصر عند ايام كمبو عسلمة عسلمة انتم اخوات نسأل شما نسألوا برا شمين نسأل شبارك شبيك تحكي هكا تحكي معايا هكا جيني برابي لسألوك جيني برابي لسألوك نعاود نفكركم تقص الموسيقى نقعدوا نرقصوا تراولا هنا قد الوقت تو مازلنا نصوروا الدنيا بارده كلاص من قبيله احنا قاعدين مريو النص ايه لبس تحت هذا توب مش حتى نص توب قلصت بط بالبرد من الجوع من التعب 5 عقب 6 صورني معاه نمشي معاه فوزي اشطح لي الدبكه بتاعك بيخف كان يوم ما تموت ولا حاجه ساد افكت انا غندان ليش خليك لازم كاميرا فوق كاميرا امل الى رمضان الى رمضان الى رمضان ان شاء الله نهز البطل من البكلويات يا ربي ان شاء الله البكلويات تتحسن في تونس هاي في بيلي ان شاء الله الكلتور تتحسن ان شاء الله الكلتور